زوز فرق اخطاوا في القانون، يروح هو يقسم القانون على زوز، يهبط الفكرون يخلي الخروب، ومن بعد كي زادت الفكرون استعملت البيستون بوشوارب ومن معه، والحمد لله هذوك بعد اللي استعملهم بوشوارب راحوا بكل، عاودوا رجعوا الفكرون، ولكن وين راح الفكرون وين راح الخروب؟ عاودوا هاهم لحقوا، لان ما يقول لك Malaki n'en profite jamais. هل رجل سياسة مثل بوشوارب دخل روحه في امور مثل هذه؟ نعم، دخل روحه في كل شيء، في كرة القدم. ضد فريق اتحاد شاوية؟ ضد فريق اتحاد شاوية. ونقول لك حاجة، السياسة مادام تدخل في كرة القدم، كرة القدم.